زيد زيد زيد، stop stop، بركه. حد تشوف معايا الباب يا جماعه، يا جماعه، خديونا من سيدي، روحوا la salle d'attente ولا كل واحد يروح ال service تاعو. خير انا خدامين لا يعني هذا المكر يعني لا. يا بابا، السيد هذا راه يقول تقول انا في دارهم. عنده الحق، حاط رجلك على رجلي وتقول راح تاكلني. انت اللي حاط رجلك على رجلي، واش بيك؟ هذا تجاك بصحتك وش قاعد دير هنا؟ normalement راك تدور ولا في الطريق ولا في marché ولا. كان يا ما كان في قديم الزمان، كما كان الإنسان يداوي بالقطران، يديرهم خليطة ويحطهم فوق صدره، تنحيله الروماتيزم والريح اللي في ظهره. هو الطبيب تاع روحه بشوية عقاقير، في الليل يبات يعيط وفي الصباح ينوض بخير. هيا جماعة، شكون اللي راه فيكم مريض؟ يسبق بي انا اللي راني مريض، انا راني مفوتي خلاص. تجيني هذا راه صحيح. ما راك انا صحيح، ما راك غلط. اروح اروح اختي ناطر معك، اروح. شوف يا بنت الناس، البارح انا راني بيت في حالة، راني سيت الشيح سيت الجعته وراه لك رمى، راه ما نفعت فيا حتى حاجه. يا تعطيني دواء تعطيني مرض، انا خلاص. اه مسيو، راك تبان مريض بزاف، تبعني تشوف. اسمع السياسه اللي على العجوز قول حقبو يتعشى. اليوم جابونا بشارة، bien sûr بشارة خير، قال لكم جابونا le radio scanner، يداوي الأشعة والشيعة بلا شبعة، ويداوي العينين بلا rayons laser. البارح في ليام ديت بابا للسبيطار، عقبت نهار كحل وفيه شبات مرار. Docteur، le malade 812. دخليه. سامك ماشي هذا دكتور. صحيت صحيت، اروح منا تشوف، اروح اروح اتكسل. Voilà، واش بيك؟ يا راك الدعوة كلهم مخلطة، câble embrayage، ال radiateur، مارتي نصيب، خلط كلش مع بعضها، والفبران في شنو والدوخة. صح. واش كليت البارح؟ كريت punaise، عدز ودك punaise. اه d'accord. ومع اللي عندنا الزهر الطبيب ما جاش بكري، خرجوا مول الدار راه يجري باش يكري. بقينا نستناو حتى جاو شاف فينا، قلنا له صباح الخير والله ما رد علينا. رانا نستناو فيك نسقسيو غير عليك، السبيطار بلا بيك ما يشبه في والو. وقول لي، عندك سطر في كرشك؟ عمي دكتور، ما عندكش unités؟ واش دخل les unités هنا؟ تسمى بان بيبي البابا برك هو يعاود يبغى يسقسيها عندي سطر في كرشي ولا ما عنديش، برك عايشك. اه ما كان له تعبو، خليه برك. شوف، الدواء هذا تشريه وتشربوه 7 ايام ما تحبسوش ها. هيا بارك الله فيك عمي الدكتور وتهلا في روحك. حقا عمي الدكتور، سقسيك برك، ما عندكش بان شريت الدواء هذا؟ Oh non، قال لي على بالي بيك انت تكثر الهضره، باباك هو اللي مريض، ما لا سامحنا جي برا. خدينا دير مزية، ال moral راه هابط، منين نجي لهنا نلقى واحد فيكم يعيط. راهي تبان لي عقليه، وقيلا نروح للدار، وإلا عندك قبض عليا. جيبي لي موطار. امان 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 امان.